اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. إن شاء الله تكونوا قاع بصحة وعافية نتوما وليداتكم، واللي راه يسمع فيا تاني تخلي القناة تنورني وراه يسمع فيا. إن شاء الله تكونوا قاع بصحة وعافية. اليوم ما قدام لا نبدأ بالموضوع هذا. بغيت نقول لكم ما تنسوليش تدخلوا القناة، ديروا لي اشتراك وتفعلوا لي الجرس وتكتبوا لي تعليقات هكا باش يجي يوصلكم كل حاجة اللي نحطها جديدة توصلكم، وتطلعوا لي القناة ان شاء الله. بيكم راح نطلع ان شاء الله. و... او اي حاجة حبيتوا تسقسوا عليها اكتبوا لي في التعليقات. اليوم جبت لكم زوج حوايج طبيعيين، بصح مفعولهم اكتر منهم. وشيني هما؟ تومة وزيت الزيتون. تومة شو كيما راكم تشوفوا، التومة لازم تكون حمرة، هذيك التومة الحمراء احنا كيما نقولوا تومة الغرب. والزيت الزيتون حر، لازم زيت الزيتون لازم يكون حر. واش ينفعوا هاد التومة وزيت الزيتون؟ ينفع في نزلات البرد، في امراض كيما نقولوا احنا، في امراض الشتاء. اي مرض الشتاء ينفعوا له كيما هاك. لازم اي مرأة ولا اي ام، احنا بالاحرى نقول اي ام احسن، خاطركش احنا راكم عارفين الوليدات في وقت الشتاء يمرضوا الداخل، يكونوا ملبستهم يجوا خارجين تضربهم البرد خلاص يمرضوا، وتقعدوا تدينهم للطبة ومن طبيب لطبيب. زعما ننصحكم ما تستعملوش الطبة، ما تروحوش للطبة في حوايج تقدري تعالجيها لا بالاعشاب، تقدري تعالجيها لا بحوايج نورمال طبيعيه. احنا ولينا متقدمين، ولينا لا يمرض ولدي روحوا للطبيب. صح احنا رانا قاع امهات، وصح نخافوا على وليداتنا ونبغوا وليداتنا ونبغوهم يكونوا بصحه وعافيه، بصح نتمنى زعما ما تروحوش ياسر للطبيب. علاه؟ راه الطبيب كي يمد البيبي يمد له وصفه، راه هذاك الدواء لا ينحلو المناعه، لا ينقص له المناعه، ويقعد البيبي كي تعلميه من صقر الدواء يقعد يمشي لك هكا بالدواء. كان ما تديش للطبيب وما تشربيش الدواء مش راح يبرى ولدك. ما لا نصيحه من عندي، ما دي اجليه الطبيب، ديما اجليه. لكي تشوفيه خلاص روحي للطبيب. انا هكا الحق ربيت ولادي، زعما لك يوصلوا لمرحله خلاص اللي نعرفها باش نروح للطبيب. اما في حوايج تاع كيما نقولوا الكحه ولا كي يقعد نيفو مستك، ولا كيما نقولوا حنا الرواح نتاع الشتاء نزلت البرد، الرواح حق ما نديهش للطبيب. لا، هذه الوصفه ملي يدخل الشتاء نديرها ما تنفعني. اما كيفاش ديروها؟ شوفي، تربي التومه ربيها في كسرونه وديري الزيت كيما هاك، وديريها تغلى على نار هادئه لازم تكون. كي تشوفي التومه راح لونها الاصفر، خلاص عرفيها باللي هذيك هي خلاص. صافيها، صفي هذيك وديريها في بقاله لازم تكون تاع زاج، وحطيها. حتى البيبي نورمال ديريها له حتى مولا 40 يوم نورمال. انا ولادي مولا 40 يوم نديرها لهم. كي يقعد نيفو مستك كيما الطفل الصغير، كي يقعد نيفو مستك ديريها له في قطنه وديروا له في نيفو، زعما قطره منا وقطره منا. هذا مكان كي يساعدوا في التنفس. وكي يقعد كيما نقولوا عنده الكحه، ديروا مغيرفه قهوه، نص مغيرفه، هذا البيبي نص مغيرفه قهوه في الصباح ونص مغيرفه قهوه في القايله وفي الليل كي يجي باش يرقد. وماذا بك وتدفيه كي تقعدي راكي تشربي فيه زيت الزيتون، تدفيه ما تخليش الهواء، وما تبدليلوش ديك الايامات كي يقعد مريض ولدك ما تبدليلوش ياسر. لازم ما تبدليلوش ياسر، هذاك ما يبرش لك. كان عادتي تبدليلو كل وقت، تبدليلو هذيك الايامات كيما نقولوا ما تبدليلوش بالثلاث ايام، ما تبدليلوش. وهذه الوصفه مش لا حتى البيبي، مش للبيبي، حتى الاطفال الكبار نورمال تقدري ديريها لهم، وان شاء الله ان شاء الله تنفعهم. وانا اصلا هذه وصفه من يدخل الشتاء كما قلت لكم نديرها بعد ان شاء الله. نتمنى من الامهات
من الامهات اللي عندهم البيبيات واللي عندهم الاطفال، نرجعوا لعاداتنا تاع بكري وتقاليدنا بكري. بكري كوش كانوا امهاتنا يديروا لنا لهادي وكنا لاباس علينا ونبرو. ارجعوا مال لامهاتنا بكري وما تزيدوش ديروا دوايات افيتي هلا كي تقعد صح حالة ارجو روحي دي ولدك للطبيب. وان شاء الله هذه تنفع في السعال، تنفع في كما قلت لكم في استداد الانف، تنفع في الزكام راكم عارفين في ايامات الشتاء يا تنفع له مليحه ياسر. واش بغيت نقول لكم ما تنسولينيش في التعليقات، ما تنسوش في الاشتراك، فعلوا لي الجرس، ربي يعيشكم باش توصل لي قناتي وتطلع لي. وراح نهبط اي فيديو زعما اي دواء مجرباته انايا ولا مجربين والمحيط نتاعنا راح نهبطو، مش راح نهبط لا سمعت ولا نروح ندي حوايج من اليوتيوب نهبطها، لا جربي